هي لو ناراتور لوتور هو لو بيرسوناج برينسيبال. لا، حنا عندنا لو بيرسوناج برينسيبال هو لو كونداني ا مور، لو جو هو لو كونداني ا مور، لو ناراتور هو فيكتور هيغو او لوتور هو فيكتور هيغو. غير هو فيكتور هيغو كان بعض الاحيان تيتقمص الشخصيه ديال لو كونداني ا مور، واللي كنسميوها فوكاليزاسيون انترن، ان سول بوين دو فيو. كان فيكتور هيغو كيدخل وسط الشخصيه ديال الكونداني ا مور وكيبدا يحكي لينا، فبزاف ديال الناس طرا لهم واحد الخلط واعتقدوا ان فيكتور هيغو هو المعني بالقصه. لكن هذا الشيء ما جايش من فراغ، راه هاد الناس اللي فكروا بحال هكذا عندهم الحق. علاش؟ لان فيكتور هيغو وهو تيكتب هاد القصه هذه كانت عنده واحد الحاجه طرات ليه اللي خلاته هو تيكتب وكانه تيكتب على راسه. فيكتور هيغو ملي كانت عنده 26 عام كان عايش مع مراته كيسابيل اديل، وكانت عنده بنت سميتها ليو بولدين اللي كان عندها 3 سنين. 3 سنين فاش كتفكركم في لاج دو ماري لا في دو كونداني. حتى لا في ديال الكونداني كانت بنت عندها 3 سنين. فهاد النهار هذا سوغ لا بلاص دو غريف، في ساحه الاضراب ولا يعني الساحه فين تيديروا لي غريف، il rencontre les aides du bourreau المساعدين ديال الجلاد en train de préparer et de graisser la guillotine pour que le lendemain le cou d'un homme soit proprement tranché. وهو دايز من ديك سميتو تلاقى مع المساعدين ديال الجلاد اللي كيديروا لا غريس لهذيك لا غيوتين وكينقيوها، حيت لا غد لي غيعدم واحد الشخص. وهذا الشيء اثر بزاف فيكتور هيغو. Cela a ravivé en lui d'effrayants souvenirs d'enfance. حيت فيكتور هيغو فاش كان صغير حضر لواحد المنظر ديال واحد الانسان غادي يتعدم في اسباني، وكان ديما عنده ملي شاف هذيك اللقطه هو ديما tourmenté par l'idée de ce condamné qui attend la mort pendant qu'on prépare la sinistre machine. Il voit la montée vers l'échafaud comme celle du calvaire. C'est alors que l'écriture de ce livre s'impose à celui comme une nécessité. يعني وهاد اللحظه فاش شاف ايماجينا هذيك الطلعه ديال لا غيوتين باش تمشي نحو المسار ديال الكونداني امور، يمشي نحو المسار ديالو المحتوم، تامبوز عليه انه بحال اللي عرف انه خصو يكتب ان اوفر على هذه القضيه هذه ويحاول يحاربها. Dans sa lutte, il pose la question de la justice, des causes sociales du crime, des raisons du châtiment, des justifications de la peine. Il use de tous les arguments pour convaincre. Il met la peine en scène, décrit des scènes de boucherie sanglante. كيحط كل شيء امام تساؤل المسائل من شنو هما لي كوز سوسيال ديال الجريمه، شنو هما الاسباب ديال هذا العقاب، وشنا هي يعني المبررات ديال لابين، وتيحاول يستعمل جميع لي زارغيومون بور كونفانكر لي جون، وكيحط لابين دو مور اون سين يعني كيحطها في المشهد، فهمتيني، وكيحاول يوصفها بواحد المشاهد ديال الهمجيه وديال مجزره داميه، يعني الدماء اللي كتكب في هذاك الموقع. Il mène une sorte de guerre contre la peine de mort. Victor Hugo كيدير واحد النوع ديال الحرب ضد لا Victor Hugo. Il voyait la guillotine dressée devant lui comme un spectre sanglant. Il voulait l'abattre. Il utilisa tous les arguments, mais il fallut attendre la fin du XXe siècle pour que la peine de mort soit abolie. وفعلا نجح، ولكن حتى ل XXe siècle ما كانش هو حاضر، لانه مات في 1885 مات في القرن 19 يعني في لي زاني 1900 هنا فين طرات لابوليسيون دو لا بين دو مور. واخيرا استجابت لا سوسيتي لهذه الحرب الضروس اللي كان دار عليهم فيكتور هيغو كونتر لا بين دو مور، لانه كان تيشوف لا غيوتين بحال شي عدو ديالو، كان تيهاجمها بجميع الوسائل، كان بغى يحيدها وجميع لي زارغيومون استعملها، وفعلا نجح. هو ما كانش حاضر، لكن هذا هو المصير ديال الناس العظماء. بعض المرات كيديروا بزاف ديال الحوايج اللي هما ما كيشوفوهمش، لكن كيديروهم بايمان ان الناس اللي غيجيو موراهم غادي يستافدوا منهم. هذه بريزونطاسيون جينيرال ديال لو كونداني امور. اللي مهم فيها اشياء هي كالتالي: ان فيكتور هيغو هو واحد الانسان اللي كان تيلوتي، يعني كان ديما ضد لو كونداني، ضد لا بين دو مور. الغومون ديالو حبسو الوغ دو ليكزيكسيون، علاش؟ كما قلت لكم باش يخلي الاحداث متواصله في عقولنا. الكتاب ديالو هو بلوس كان ديسكور، ماشي غير خطاب، لا هو صرخه في وجوه بزاف ديال الناس باش يقول لهم راه
لا بين دو مور راه كدمر حياه. وحنا اللي تنقراو هذه القصه ولا في ديك الوقيته فاش كانوا تيقراو الناس، راه بزاف ديال الناس في السجن كيتسناو لا بين دو مور، كيتسناو ان يجي شي واحد يحل عليهم الباب ويقول لهم يلاه راه غادي نعدموك دابا. الاساسيات عاوتاني في البريزونطاسيون منين جايه، كل حاجه عندها سبب. احمد الصفريوي فاش كتب لا بواط ميرفي عنده سبب علاش كتبو. عقلتو جوانوي فاش قلت لكم علاش كتب انتيغون، باش يدافع على راسو من الناس اللي قالوا ليه انت ما خديتيش موقف من بعد الحرب العالميه وما عرفناش واش انت مع هادو ولا مع هادو. يعني كل واحد ما تيجيش يكتب هكذا من فراغ، ديما هو تيحاول يكتب، فربما كيدافع على نفسه ولا كيدافع على الشخصيه ديالو ولا كيدافع على افكاره بطريقه او بأخرى. هكذا الناس كيكتب، هكذا علاش الناس كيعبروا بطريقته، الفنان كيعبر بطريقته، الشاعر كيعبر بطريقته، كل واحد تيعبر بالطريقه ديالو على شنو هو الافكار اللي كتدور في الراس ديالو. وفيكتور هيغو كطرات ليه واحد كما قلنا 26 عام كيتسالى هو بنته ليوبولدين، سميتها كتاكل ليا ليوبولدين. بنيتها عندها 3 غيمشيو وياها غيشوف الناس كيوجدوا الماء صالة